السلام عليكم عليكم خوتي. هذا حي اثري مصنف من عند l'UNESCO، حي سيد الهواري اللي هو مدينة وهران. عليكم خوتي كي صراله عليكم معلم اثري باتم معنى الكلمة. عليكم خوتي، عليكم، عليكم خوتي. هذه جريمة وقسما بالله لا جريمة هذه، وبارطاجوها معنا خوتي. عليك. La date 1930. 1930 هذا بنينا les Français. عليك خوتي، عليكم. اللي ظلمنا والله ما نسمحوا له. هذا حي مصنفاته l'UNESCO، تصنف في عام 2013. عليكم خوتي، عليكم. هذا ماهوش راسي. عليكم. ماهوش راسي هذا. راكم تشوفوا خوتي. عجبهم الرايات، ماهوش راسي هذا. لا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي. عليكم طا. مدينة وهران، مدينة وهران شي العقيد بالقايد، هذه هي مدينة وهران اللي تعرفوا وهران. عليكم. في لا حياة لمن تنادي. عليك باش نرموا ونعاودوا نردوا الشباب تاع هذا الحي. رحنا نهرسوا كي دايرة هذه السياسة اللي راكم تدوروا بها. قسما بالله ما فهمنا شكون اللي راه يعطي التعليمات، ما فهمناش. وراكم نتوما المجلس الشعبي الولائي، المجلس الشعبي البلدي، وراكي مديرية الثقافة، وراكم نتوما تاع حماية الممتلكات الثقافية تاع الاثار، وين راكم؟ وين راكم حنبوك؟ وين راكم نتوما الجمعيات اللي كاع العام نتوما تهضروا اثار اثار؟ وين راكم؟ ها وين راكم نتوما الجمعيات المعنيين بهذا الامر؟ حسبي الله ونعم الوكيل، والله العظيم الا حسبي الله ونعم الوكيل. في با. تشوف بلاصة كابر فيها وزيد فيها. هذا الحوش، هذا الحوش، هذا الحوش اللي راني ندير بيديا، هذا الحوش الاول اللي تبنى في حي سيد الهواري، بنيناه الاتراك. هالي خوتي با. هنا رانا متواجدين في place de l'Appel، ساحة الجوهرة. رباني شبيه تقول شبيه دير. La rue تشاراس، la rue تشاراس. عليك بارطاجوا لنا خوتي الفيديو هذا عسى وعلى. كاريتا محمد خويا، انا نهضروا محمد.